هلو، وصباح الخير او مساء الخير عليكم. الصراحة النهاردة انا عايز اتكلم على حاجة كده، ظاهرة انا شايفها. آه، يعني هي موجودة من زمان على القنوات العربية، بس يعني دلوقتي بقت كتير قوي على قنوات اليوتيوب واليوتيوبر بيعملوها. وهي نظرية ظاهرة المناظرات. مناظرات كتيرة وناس كتيرة بتتفرج عليها وبتقعد بالساعات تتفرج عليها. فيعني انا لاحظت يعني مؤخرا انه الموضوع ده بقى كبير جدا وموضوع المناظرات ده كله عايز يناظر التاني. يعني مثلا استاذ هشام المصري هيموت وهيناظر مثلا عبد الله رشدي او هيثم طلعت. وتشوف كده الاكسايد اللي هو التشوق يعني كانه مبارزه او ماتش بوكس ولا حاجه كده، لانه فعلا من ورا المناظره بيبقى فيه اللي هو نيه التدمير آه، انه هيمسح بيه الارض وكده. هو يعني كان فعلا لافته للانتباه جدا يعني. وانا بتفرج على المناظرات دي انا يعني بسوق كتير، انا ما بقعدش اتفرج عليها مخصصا يعني. انا بسوق كتير، بزور المرضى في بيوتهم، ومثلا بيت مريض لمريض التاني في حوالي نص ساعة سواقة. فبحط كده وبمشي وبسايق وبسمع. بس اللي انا اقعد كده مثلا اتفرج على مناظرة لوحدها قاصد، لا طبعا مش اضيع وقتي يعني في حاجة زي كده يعني. اروح انام احسن، ده احسن من ان اتفرج على مناظرة. المهم فانا بتفرج يعني على المناظرات كده وبقلب فيهم كده وانا سايق ومش عارف ايه. حاجه من الحاجات افتكرتها وانا بشتغل في اللي هي مصحه الامراض العقليه دهيت. فنفس نفس الحوار، نفس الحوار بيحصل بين مين ومين بقى. لما واحد صاحب دين يناظر واحد من صاحب دين تاني. يعني مثلا واحد مسيحي يناظر واحد مسلم، او واحد شيعي يناظر واحد سني، او واحد من طائفة سنية يناظر واحد من طائفة سنية تانية. بالأمانة يا جماعة، ده فكرني لما كنت ببقى قاعد كده في المكتب في المصحة، في المصحة العقلية دي، واتنين مرضى سكروا عندهم انفصام الاسكيزوفرينيا، وكل واحد نازل بيقول مين اللي هو بيطلع له احسن. ده نازل بيقول انا سوبرمان احسن، والتاني بيقول باتمان احسن. الاتنين مرضى انفصام شخصية. فكل واحد بيشوف حاجات، عايزين مرضى الانفصام الشخصية اللي هو بيشوف حاجات وبيتكلم مع ناس وبيتكلم مع كائنات محدش بيشوفها غيره. فاحنا متأكدين ان هو شايفها بس احنا مش شايفينها، فاحنا مصدقين اللي هو شايفها. بالظبط كده. ورجعت لكلمة فرويد اللي قال اللي هو المتدين ده مريض نفسي. وفعلا اتنين من عقائد مختلفة بيناظروا بعض، نفس بالظبط اتنين مرضى نفسيين بالسكروفينيا بيناظروا بعض او بيكلموا بعض او بيتحدوا بعض مين احسن. ده يقول له انا السوبرمان بتاعي احسن منك، ده بيطلع ليزر احسن من الباتمان، ده بيطلع ليزر من عينه وباتمان ما بيطلعش ليزر من عينه. فبتاع باتمان يقول له لا، انا الباتمان ممكن يعمل مسدس يطلع ليزر لانه ذكي ومخترع. فبتاع السوبرمان يقول له بس سوبرمان بيمشي بسرعة الصوت، اسرع من الصوت. وبتاع باتمان يقول له لا، بس باتمان عنده عربية كول، احسن عربية في الدنيا. وهكذا وهكذا. ده بيطلع مين احسن في ده، وده مين طلع احسن في ده. وفي الاخر الاتنين لما بقى يخلصوا كل الحاجات اللي هم عارفينها يقولوها، يتخانقوا مع بعض او يقاطعوا بعض او يشتموا بعض. نفس الموضوع. نفس الموضوع. مفيش اختلاف بالظبط. مفيش اختلاف غير الشخصيات اللي هم بيستخدموها. مفيش بالظبط. يعني انا بتفرج على مناظرة بين مسيحي ومسلم، هما الاتنين بيتكلموا انا عندي ده احسن، وده التاني يرد عليه لا انا عندي ده احسن. طب وانت عندك ده اوحش، وانت كذلك اوحش، وانت بتعمله كذا وانا عملت كده. بالظبط. بالظبط افتكرت بالظبط الاتنين المرضى اللي كانوا واقفين قدامي في المكتب وبيتكلموا، ده بيتكلم عن سوبرمان وده بيتكلم عن باتمان. بالظبط. وفي الاخر لما
ما لقوش بقى حاجه يتكلموا فيها بعد كده ولا يناظروا بعض فيها، اتخانقوا مع بعض. وفي درجه يعني كمان المضحك ان انا برضه يعني بقول الناس اللي هي بتتفرج على الناس دهيت ومقضيه وضيعت ساعتين او 3 من عمرهم بيتفرجوا على حاجه زي كده، بصراحه يعني انا كمان لما كنا ما احنا بنتفرج يعني على سوبرمان وبنتفرج على باتمان وبيبقى لك يعني بيعجبك الفيلم مثلا، فبيبقى عندك شويه تحيزات. نفس الناس اللي هي بتتفرج على مسيحي بيناظر مسلم، آه احنا بنقول اه والله صح الراجل ده كلامه صح، اه باتمان احسن، لا بس لا سوبر صح، ومين كسب فيهم. فانا حاسس بالناس اللي هي بتتفرج على المناظرات دهيت بيبقى شعورها ايه. يعني احنا مثلا انا عارف ان انا في مصحه عقليه وفي 2 مرضى قدامي بالانفصام قدامي، ان انا المفروض اروح اخلص شغلي واعمل حاجتي، لكن الفضوليه وال الاهتمام بالموضوع بيخليني اسمعهم ويمكن اخد تحيز لواحد، بس في الاخر برجع فوق نفسي واقول ده خرافه اللي هو شايفها دي يعني ده راجل مريض نفسيا. ف يعني ارجو من الناس اللي هي بتتفرج على المناظره دي، اتمنى ان هم يكونوا استفادوا شيء او استفادوا حاجه، لكن ان هو بس مين كسب ومين غلب ومين اقوى ومين، لا الموضوع ده لا غلط جدا. ده مجرد يعني 2 مرضى نفسيين بيتخانقوا مع بعض وبينافسوا بعض وكل واحد عايز يطلع مين الاحسن عنده، وهما الاتنين يعني. تاني حاجة ان هو بقى ايه، واحد ملحد بيناظر واحد صاحب ديانة، بيناظر بقى مسلم مسيحي طائفة معينة او من اي خلفية دينية. فكرني برضو بالظبط انه قلنا خلاص الراجل اللي هو بيؤمن بالدين دوت يعني مريض نفسيا سكروفينيا. طب الملحد هو بيفكرني باللي هو الشخص اللي بيستغل مريض نفسي. يعني مثلا احنا عندنا في مصر الناس مثلا بيقولوا على الله او مبروك، اللي هو مثلا بيكون شخص مريض نفسي زي مثلا عنده الداون سيندروم اللي هو العته المغولي، ومثلا بيمشي كده في الشوارع فالناس بتعطف عليه، اللي بيديله جنيه، اللي بيديله يعني اكل عده وماء، يعني اللي هم الناس بتتصدق بيه بتديهوله لانه راجل على الله يعني غلبان. وفي ناس شويه ناس اشرار بيروحوا جايين مستنيين الشخص ده المريض ويضحكوا عليه او يغفلوه وياخدوا منه الحاجات دهيت. ليه؟ لان هم اذكى منه فبيتحايلوا عليه او بيستخدموا ذكائهم الطبيعي وياخدوا منهم الحاجات دهيت. فده فكرني بالملحد وراجل الدين. فراجل الدين لان راجل الدين لسه مرجعيته مثلا عند الاسلام لسه مرجعيته القران والسنه والاحاديث وكل الحاجات اللي حصلت من 1400 سنه، اللي هم الناس مثلا البدو اللي كانوا عايشين في الصحراء دول وطريقه حياتهم ومش عارف ايه. فهو لسه مرجعه مقيد بالحقبه دي، ما يقدرش يطلع منها. او مثلا الراي المسيحي مرجعيته الكتاب المقدس والاناجيل والعهد القديم والعهد الجديد وكل الحاجات دي برضه هو داخلها ما يقدرش يطلع منها. على الناحيه التانيه الملحد هتبقى مرجعيته، او مش هقول مرجعيته، هقول اللي هو ارتقب تفكيره، المفروض يعني انه يكون ارتقب تفكيره وبيتابع، او مرجعيته هتبقى مواثيق الامم المتحده زي حقوق الانسان، حقوق المراه، حقوق الاطفال، حقوق الحيوان، حقوق الاسره. الاخلاق مثلا بتيجي من المجتمع اللي هو عايش فيه، من القانون، بيحترم القانون هو المصدر اللي بيتبعه وماشي عليه، وهكذا زي ما بتقول القانون او زي ما بتقول البلد او المجتمع اللي عايش فيه هو بيتبعه. بيشيل ما بيؤمنش باي حاجه ما عليهاش دليل، فاي حاجه بيسال عنها وبتجاوب انت مثلا بيقول لك ايه دليلك،
خلاص بيرتقى بقى عن ايه، عن الخرافات وعن الحاجات اللي ما لهاش اي دليل، ده هي ده حصلت من 2000 3000 سنه. طيب جايه من المواثيق ده، هي جايه من الغرب، لان الغرب هو اللي حطها وعمل لها انفورسمنت، وخلى كل بلاد العالم تمضي عليها. طب بالغرب ده بيمثل لنا ايه؟ اللي هم زي مثلا اوروبا وامريكا وكندا، وحتى مثلا البلاد اللي هي مش من الغرب زي الصين واليابان، دول ملحدين. فمين الغرب دول اللي هم بيبعتوا لنا ادويه، هم دول اللي بيبعتوا لنا بيبيعوا لنا اسلحه اللي هم على مزاجهم، اللي هم مسمينا العالم الثالث. ف يعني الغرب بكل ما وصلوا له من تكنولوجيا ومن تقدم وارتقاء، وازاي بيعاملوا الاخر وكل الحاجات دي، فدي طبعا في الوقت اللي احنا فيه حاجه جميله جدا، ممتازه جدا، وكله عايز يتبعها. فهنا بقى لما بيحصل ايه؟ المناظره. فقلنا دي راجل الدين مرجعيته بتبقى الديانه بتاعته، والملحد بيبقى اللي هو اللي بيحصل دلوقتي من تقدم بشري وارتقاء وانسانيه واخلاق وعطف وحب كل الحاجات اللي هي الجميله دهيت. فلما يتناظر الملحد مع راجل الدين، فيعني حاجات اللي حصلت من 1400 سنه دلوقتي مش مقبوله، ومش مقبوله من مين؟ من اللي هم الناس المتقدمين جدا. فهو كده الملحد عرف يحط ازاي الراجل الدين في الكورنر، عرف يحطه في الزاويه. فراجل الدين بيضطر ان هو يستخدم حاجه اسمها الديفنس ميكانيزم، اللي هو الدفاع اللا ارادي عن ضد الضغط النفسي، انه حط ضغط نفسي. يعني مثلا كمثال مثلا انه الاسلام انتشر بحد السيف والغزوات، والناس ابرياء كتيره ماتوا وكده اهوت. فمثلا بيطلع زي واحد زي هيثم طلعت، وده حكايته حكايه يعني، مش عارف الراجل ده ايه النظام يعني، بس وهو ومثلا زي عبد الله رشدي، ويبداوا يجاوبوا او اجوبه بدون تفكير ولا اراديه، بس ما بيعرفوش اللي هم بيحطوا نفسهم بيحفروا لنفسهم الحفره اغمق. فمثلا اللي هو زي ما قلت مثلا الاسلام اتنشر بحد السيف والغزوات والقتل وكل الحاجات دي. فيرد مثلا عبد الله رشدي ويقول ما كانت بتحصل في عصره، كل العالم كده كان. جنكيز خان المملكه الرومانيه الفارسيه مش عارف مين، كله عمل كده، كله كان بيحارب بعض. فهو عمل حاجه ديفنس ميكانيزم او دفاع عن الضغط، ضد الضغط النفسي، اسمها راشونال، التعميم. فطبعا احنا عارفين الكلام ده، عارفين انت لما تقول كلمه زي دي بدون تفكير كديفنس ميكانيزم، احنا عارفين اللي انت بقت تحت ضغط. فالملحد بيستغل، مش بيستغل يعني، عارف انه في سبب لك ضغط نفسي، لان الكلام ده هو دلوقتي لا ده كلام غلط، ذبح وقتل وسيف وضرب اعناق ومش عارف ايه، لا مش مقبول. احنا ارتقينا عنه. فالمهم من اخر الكلام يعني انه المناظرات ده هي كلها ما منهاش فايده خالص. يعني ما اعتقدش انه بمجرد مناظره ان حد ملحد هيرجع للاسلام تاني، او مسلم هيلحد في نفس الوقت بتاع المناظره دي. في ناس مثلا بتقول بيزرع الشك ده حبيبي بيرجع بيجي من تفكير. يعني مثلا ما شفناش اينشتاين قاعد في مناظرات، ما شفناش نيوتن قال لك انا كنت بقعد مناظرات مع مش عارف مين. لا، الشك والتفكير ده بيطلع من تلقائي، بملاحظات، بتجارب، بوقت مش مناظرة مدتها ساعتين. لان انت في حالة المناظرة تقريبا بتبقى في حالة تشوق، وفي حالة تحضير ذهنيا انه في حد هيكسب، وهنضحك على حد وهنقول انت كسبت وانت خسرت. زي مثلا الاستاذ هشام المصري ده، انا بصراحة باللهجة اللي هو بيقولها انه عايز يناظر
هيثم طلعت ولا عبد الله رشدي، ولا عايز يناظر شيخ شيعي ولا شيخ سني ومش عارف ايه. مش ممكن. يعني كراهية وحقد ويعني عايز ان هو لو يتمنى ان المناظرة دي تكون في حلبة، في ماتش ملاكمة. طبعا انا اتكلمت كتير عن الاستاذ هشام المصري والاعتذار بيه دائما، لكن هو يعني جود كيس ستادي، هو حالة يعني موجودة في الكتب. وانا اتكلمت عنه مش عايز اتكلم عنه تاني. لكن كل ما اسمع حاجة منه، انا طبعا لسه بستمر بسمعه، لانه ايه زي ما قلت جود كيس ستادي. احنا ما بنشوفش يعني، بنقرا الحالات زي النرجسية او البوردر لاين بنقراها بس في الكتب والاعراض وكده. وحتى لما بنتفرج مثلا في الكليات بيفرجونا على فيديو مثلا مدته قصيره جدا، دقيقتين ثلاثه، بس انت تقعد قدام واحد ساعتين عمال يتكلم نرجسيه وبوردر لاين ويتناقض ويروح ويجي. ممتاز بصراحه، دي يعني ممتازه جدا بالنسبه لي. وكمان يعني الهيومن بيهيفير للمرضى النفسيين بقى معروف جدا، سلوكهم البشري معروف بقى، نتوقع او نتاكد الخطوه الجايه اللي هيعملوها ايه. ف فموضوع المناظرات ده يعني، والناس ان ازاي تضيع ساعتين ثلاثه اربعه، تضيع يوم اللي انت بتتفرج على مناظره اتنين بيتخانقوا مع بعض كلاميا، او ده بيقول ده. لا يا جماعه، لا احنا ما وصلناش يعني للحاله دي في بلادنا، انه تضييع الوقت يبقى للدرجه دي. عايز مش عايز تعمل حاجه في حياتك مفيده في الساعتين دول، روح نام. احسن حاجه تعملها في حياتك بعد مثلا الدراسه والبحث والحاجات دي النوم. جسمك بيستفيد، بيجدد، بيحافظ على جلدك، بيحافظ على نشاطك، الانرجي وكل الحاجات دي. روح نامهم، اتمشى، رياضه. صدقني انت لو هتشك لوحدك. لو انت جاهز للشك، عايز تطلع من الالحاد ترجع تاني للاسلام، او من الاسلام ترجع تاني للالحاد، او whatever، دي هتبقى حاجه طالعه تلقائيا. وبعدها يمكن بعد ما انت تشك وبعد ما انت تقرر، يمكن تتفرج على حد يأكد لك اللي انت كنت صح. لكن مش ان انت تتفرج على مناظرة هو ده اللي هيعمل طلع 50 واحد من الاسلام حطهم في الالحاد، او طلع 20 ملحد رجعهم تاني الاسلام. لا، مش هتيجي من المناظرة دي. المناظرة دي صدقني دي حاجة في نفس اللي بيناظر. دي حاجة في نفس اللي بيناظر هو اللي عايز يعملها، مش عشان مصلحتك انت كمشاهد، لا، عشان مصلحته هو عايز في حاجة في نفسه عايز يرضيها. انا متأكد الاستاذ هشام المصري، لانه ضامن الربح. ليه؟ لان هيخش الراجل الدين بموضوع الخرافات، وموضوع دي ما بتحصلش دلوقتي، والاخلاق دي كمان ما بتحصلش دلوقتي. اكيد وهيحط راجل الدين او المسلم او المسيحي، هيحطه في الكورنر، ويحطه كده في الزاويه، هيخليه يرد، بيدافع عن نفسه اللا ارادي، وهيطلع كلام من غير ما يفكر فيه. فهيكون الرد عليه اسرع، وهيكون الرد عليه اسهل. لا، هو الموضوع مش عمليه ان انا اقلل احترامك او اعمل عليك منك مسخره. لا، لو انت عايز تفيد الناس اتكلم زي ما انت بتتكلم عادي. مش لازم تناظر واحد وتطلع للناس اللي هو بقى ده متخلف وده حمار وده مش عارف ايه. دي قله احترام. لان ده انسان زيك زيه. الانسان ده يستحق الاحترام مهما كانت افكاره. هو بيطلع يعرضها وبيحق الرد عليها، بس انت اللي بتطلب منه، انت اللي عايز اتحدى ده. لا هي مش كده. لو حصلت تلقائيا ماشي، والمفروض مع الجدل، يعني الناس المتقدمه اللي احنا المفروض الملحدين اللي هم بيتبعوهم، الناس المتقدمه لما بيحتد الكلام شويه وبيبقى رايح say not going nowhere with you، يعني انا مش رايح مكان،
واحد بينسحب كل يعني احترام، لان مش هنطول ومش هنوصل لخناقه وعركه. لكن اللي انت تطلب اللي انت تناظر ومتاكد 100% اللي انت هتكسب وهتسحل بيه الارض وهتمسح بكرامته الارض وهتهزمه، لا دي حاجه في نفسيتك انت، دي في حاجه كده. اوكي. ويمكن لو هو قاعد مع نفسه بيفكر شويه، هو عايز المناظره دي تبقى في حلبة مصارعه، عايزها في حلبة ملاكمه، ان هو يبقى كده ليجل، قانوني، حلبة ملاكمه، ويضرب هيثم طلعت ولا يضرب عبد الله رشدي عشان يفضفض عن نفسه ويوصل لحاله الساتسفاكشن. فيا جماعه يعني المفروض احنا نرتقى، وبدل الساعتين دول، الساعتين 3 دول اللي بنتفرج فيهم على مناظره غير نافعه، يعني نشوف حاجه افيد لينا نضيع فيها وقتنا. وارجو ان اكون افدتكم، وشكرا جدا، وباي.